كجولي صخري حطه سيل من عالي له ظل ظليل وساق نعمات وإرخاء سرحانين وتقريب تدفوني ضريعي استدبرت وسد فرجه رضا في الفويق الأرض ليس بأعزالي كأن على المتنين منه إذا انتهى مداك عروس أوسط رايات حنظلي درير كخذروف وليدها مراه تتبع كفيه بخيط موصل يزل الغلام الخيف عن صهواته ويلوي بأثواب في المثقل. أبيات امرؤ القيس تدل على التزليل. يزل أو يزل الغلام الخف عن صهواته، الغلام الخفيف الضعيف يطيح منه ويزلق منه يزلق حصانه. ويلوي بأثواب العنيف المثقل، العنيف الثقيل إذا ركبه لواه لوي بالحصان طيحه. بمعنى عامي يعني يقول لك ان اللي يستعمل القوة الحصان بيكسر هو، واللي خفيف وضعيف زاد عن اللزوم الحصان بيحوسه. اذا تزليل مواكبة، عدم استعمال القوة وعدم استعمال الضعف او المبالغة في المجاملة. شعره معاوية رضي الله عنه، لو كان بيني وبين الناس شعره ما انقطعت، اذا جذبوا امهلت وان مهلوا جذبت. هاي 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 ناي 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 هاي هاي هاي.